السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي المغاربة الأحرار، الشعب المغربي داخل الوطن وخارج الوطن، مرحبا بكم. مول الطاقية رجع لكم عاوتاني وجاب معاه الجديد اللي هو كيتعلق بحياته الشخصية، وكأنه مناضل مغربي كيناضل عنده غيرة على بلادو. ومن هذا المنبر اخوتي وخواتاتي نتمنوا على الله سبحانه وتعالى ما نولوش ثقال على قلوبكم، واللي شاف الفيديو ديالنا يبارطاجيه باش توصل الرسالة ديالنا للعناصر الاشخاص اللي كتعرضنا بكلام فاحش وبكلام اللي كلام تقريبا هو كلام وهو في نفس الوقت تهديد. وكما شفت اخوتي وخواتاتي الفيديوهات اللي لحتهم في la chaîne ديالي هاد السيمانة هادي وفي الفيسبوك ديالي في الصفحات ديالي، كنهضر على الشعب المغربي وكنهضر على بلادي، ماشي كنهضر على شي حد، ماشي كنهضر عليك يا اخي الجزائري، وماشي كنهضر عليك يا اخي تونسي، ماشي كنهضر عليك يا اخي لبناني، ماشي كنهضر على، انا كنهضر بصوت شعب مغربي، كنهضر بصوت شعب بلادي، كنهضر على بلادي، انا ما كنهضرش على حتى شي واحد اخوتي انا. وكما تعرضنا للميساجات ومكالمات في ميسنجر، والله اعلم كون كانت عندكم النمرة ديالنا ديال التليفون كون عيطوا لينا، الله اعلم اش درتوا لينا، والله اعلم كون كانت عندكم l'adresse ديالنا وين كنسكنوا، راكم الله اعلم اش غادي ديروا. ومرحبا اللي بغى يدير شي حاجة واللي بغانا في شي حاجة، في شي موضوع، شي تحديد، شي حاجة بغى يديرها معنا، مرحبا على الراس والعين. احنا مغاربة وشعب المغربي نتحدى اي واحد، يعني في من ناحية السياسة المغربية ومن ناحية هذا الشيء اللي واقع في المغرب. يعني خوتي نجيكم من الاخر، كاين بنادم عيط ليا في الميسنجر وعلى الفيديوهات اللي درتهم انا في الفيسبوك ديالي وعلى الفيديوهات اللي درتهم في اليوتيوب، كمناضل مغربي كيغير على بلادو، وكنحب بلادي وكنحب شعب بلادي، شعب مغربي والصحراء المغربية. كاينين شي ناس تعرضوا لينا في ميساجات، في مكالمات هاتفيه، في هاتفيه يعني عبر الميسنجر، ماشي هاتفيه في ال privé، يعني في الهاتف النقال، ولكن في عبر الفيسبوك. يا خوتي اللي بغى يتعاند ولا بغى يدير شي حاجة، انا هذا ال message كنوجهه، الرسالة كنوجهها للناس اللي تراسلات معايا، الناس اللي كتقول في كلامه هو في نفس الوقت كلامه تهديد في نفس الوقت، ومنهم استغفر الله العظيم الحاجة اللي قلقتني وجعلتني تقريبا جابتني البكيه، يعني منهم مغاربة يا حسرة. علاش يا اخوتي المغاربة؟ علاش انت مالك مع بلادك، مالك مع شعبك، مالك مع هذا السيد هذا تا هو اللي قدام عينك دابا كيشوف فيك دابا وكتعاير ليه مو، باغي تشوفو باغي تقتلو، والله تشوفني ومرحبا قتلني يا جي، انا ما مالك صحاب، انا الله غالب، انا كنخدم غير بالتليفون، ما عنديش داكشي ديال المونتاجات وما عنديش داكشي ديال البروغرامات، ما عنديش مع داكشي وما بغيتش نستعملو، نبقى نمونطي ونبدا نلوح لكم. وان شاء الله الميساجات والمكالمات غنعود نسجل فيهم من اليوم، غنعود نسجل فيهم في المكالمات ديالكم والميساجات ديالكم، غيتلاحوا كلهم les screens ديال الميساجات غيتلاحوا في القناة ديالي وغيتلاحوا في الفيسبوك ديالي. واللي عنده شي حاجة بغى يقولها ليا، واللي كيغير باللي انا كنغير على بلادي وكنغير على الشعب المغربي وكنغير على الصحراء المغربية، الصحراء المغربية، او باغي مني شي حاجة مرحبا بي على الراس والعين. نعطيك الرقم ديال التليفون ديالي، قول لي بغيت الرقم ديال التليفون ديالك ولا بغيت l'adresse ديالك، نتلاقاو ونهضروا ولا نتلاقاو ونتقاتلوا، مرحبا مرحبا على الراس والعين. حنا اش كنديروا هنا الا ما نضلناش وجاهدنا في سبيل الله على ارض الوطن وعلى حب الوطن وعلى الشعب المغربي، علاش غناضل تاع على اختك؟ استغفر الله العظيم وسمحوا لي، هذا الشيء راه ماشي لكم الشعب المغربي، ولكن لهاد الخونة، هاد الخونة راه واحد شوية غنولي بحال عزوز انا، بحال هاد الشيء هذا اللي واخدين هاد العبرة اللي خديتوها وباركين هاد الكلام اللي كتهضروا به، والله تنولي بحال عزوز، تنبدا نربرب استغفر الله والعياذ بالله، داكشي اللي ما عمري درتو غنولي نديرو تا انا. كيفاش؟ اشنا هو؟ واش واحد كيهضر على حقه، كيهضر على بلادو، كيدافع على بلادو، كيهضر على الشعب المغربي، كيهضر على الصحراء المغربية، وكيهضر على الامور ديال البلاد، صافي تا هو خصو. ما فهمتش انا فيكم اللي هضر على بابيني، نقول له داك منير بوهلال اللي كيعيش في السويد هذاك كتعايروه هذاك يستحق، علاش كيهضر تخسر الهضرة؟ عزوز. يستاهل تا هو. ولكن انا راه ما كنعايرش، ما كنخسرش الهضره، انا كنناضل، كنهضر على حقنا، كنهضر على الامور اللي هي حقيقيه، كنهضر على البلاد ديالي، وكنهضر على الشعب المغربي، وكنهضر على الفتنة اللي كاينين شي ناس بغاو يديروا لينا الفتنه. واخا هي راه كما قلت لكم في الفيديوهات السابقة اللي كانوا تلاحوا في la chaîne ديالي، راه ماشي الفتنة هذه، راه الفتنة هي داكشي اللي كيطرا عندنا في المغرب، في الادارات وفي المحاكم وفي العملات وفي المقاطعات وفي السبيطارات والعياذ بالله، هذاك هو الفتنة. وباش تجي تا الجزائري ولا تا تونسي ولا تا يا مغربي، داك الشمايت ديال المغاربة، الله ينعل، استغفر الله العظيم، حشمت كاع نقول لكم راكم مغاربة ولا ما كتجيبوش منا حتى شي حاجه، نتوما ماشي مغاربة كاع. راني نبدا هادشي اللي بغيتو، نبدا نربرب. كيفاش القضية ديالكم؟ تعايري امي انا، تعرف امي انا؟ استغفر الله العظيم ولا حول ولا قوة الا بالله. خوتي خواتاتي اسمحوا لي برك نربرب، بغيت نقطع الفيديو نزيد نعاود لكم ندير فيديو اخر، ولكن جا ما بقاش عندي الوقت باش نبدا نخسر، عندي وليداتي وعندي خدمة ديالو وعندي ما يدار، غير هي هادشي هذا ولا كيخلع. غير اللي دار 1 2 3 4 خصها نشدك، غنقتلك، غنفعل لك يا ولد هادي، يا ولد الفعل، يا ولد هادي، يا ولد التارك، يا ولد هادي، يا ولد هادي. كيفاش القضية ديالكم البلاد؟ كيفاش اخوتي خواتاتي؟ والله يرحم لكم الوالدين، نتمنى واش ما نوليو ثقال عليكم، وعرفت كتشوفوا الفيديوهات وتشوفوا كل شيء، ولكن ما بغيتكمش نولي ثقيل عليكم من الهضرة ديالي ومن يعني من المعاملة ديالي وكيفاش كنهضر. نتمنى نكون مقبول عندكم، والله يرحم لكم الوالدين. اللي شاف الفيديو غير partager، علاش؟ غير باش توصل الرسالة ديالنا باللي حنا راه ماشي كان الفيديو، انا عارفوا اللي غيشوفوا شي مغربي حر مغربي من الاحرار المغاربة، من الشعب المغربي الحر، خلينا من الشعب الرعاونه والشعب اللي كيصيفوا بالمغاربه وكيهزوا ال drapeau ديال المغرب، ولكن اللي في عقلهم في اخبار في راسكم. غيبارطاجيو الفيديو الحرار، غيبارطاجيو الفيديو. علاش بغيت توصل الرسالة ديالي خوتي المغاربة؟ راه توصلت الميساجات من عند الجزائرية، توصلت الميساجات عند التوانسة، توصلت الميساجات عند خوتنا المغاربة يا عباد الله، يا حسرة والعياذ بالله. عند خوتي المغاربة توصلت الميساجات يا الشلح، يا ولد الحرام، يا القربوز، غنشدوك، غنديروا ليك، غنفعلوك، حنا عرفناك، كنشوفوك فين كتكون، كنشوفوك غدا فين كتشرب القهوة، كنعرفوك، وغنديروا لك، ومالكم ما جيتوش ديروا ليا؟ وجيو ديروا معايا شي حل الا بغيتي دير معايا شي حل، وجيو الا بغيت تهضروا معايا شي حاجة تحلوا شي مشكل انت كتحسوا كديروا جيو مرحبا بكم. نخافوا من الله سبحانه وتعالى، ماشي خاف انا شي من واحد من فوق نافق صدرو ما عرفت باش وباش يخلعني انا. وكنوجه هذا المنبر عاوتاني اللي كيخلعني واللي كيبغي يقول لي انا ندير لك ولا باغي ندير لك، واش تا منير فلان، يوسف زروال، الاخر تا هو ديال الحسيمه ما عرفت كيدير، ها اللي كيهضر على الحق ديالو، غير اللي كيهضر على الشعب ديالو كيفاش كدوزوه؟ كتبغيو تخلعوه ولا تنزلوا ليه الماء في الركابي ولا كيفاش القضية ديالكم؟ انا ما خاف من حد، انا اللي بغى شي واحد عندي شي حاجة يجي يديها، انا والله معاكم والشرع. وانا راه ديما نبقى نهضر على المغرب وعاش محمد السادس والصحراء مغربية، واللي قبلها شي حد يقبلها، اللي ما قبلهاش راه غيقبلها عيمان وعيمان وعيمان وعيمان، وغيجي نهار غيقبلها وغيسرطها ويشرب عليها كاس الماء وغيسرطها وغيقول الحمد لله الصحراء راه مغربية، ويولي يقولها حتى هو. وهذا اللي هذا خوتي، كان معكم مول الطاقية، وسمحوا لي بزاف تربربت شوية وطلع لي الدم شوية وكنعصب وكنغوت وكنعرف الله اعلم خسرت الهضرة، ولكن سمحوا لي راه غير ما بقيتش قاد نحبس هاد الهضرة هادي. ميساجات عباد الله، مكالمات، ويعني ما هادشي ما نتقبلوش وما عمري غنتقبلو، ولا كنقولها عاود نزيد نقولها وعاد نزيد نكررها. الا كان شي واحد فيكم باغي مني شي حاجة مرحبا بيه على الراس والعين، عوض يكلمني عايرني يقول لي اخويا بين نهضر معاك، بين نتناقش معاك، بين نتقاتل انا وياك، فين كاين انا نجي عندك ولا انت تجي عندي؟ والله تنجي عندك، اقسم بولادي واقسم بامي واقسم برب الجليل العظيم اللي خلق السماوات والارض تنجي عندك. عندكم صحاب راه كتخلعونا شنو هو. والتحيه لكم كاملين، وعاش المغرب، عاش الملك، والصحراء ديما مغربية، وعاش الشعب المغربي الاحرار. وخوتنا الجزائرية وخوتنا التوانسة راه ما بيناتنا منكم، مازال ما درنا في الطاجين ما يتحرقوا، ما بيناتنا وبينكم حتى شي حاجة، بيناتنا وبينكم داك لا اله الا الله محمد رسول الله اللي هو كيتعلق بسميتو اسلامي. حنا كاع مسلمين وحنا كاع خوت، هذا هو اللي كيجمع بيناتنا. والمهم باش ما نزيد نطول عليكم غادي نسلم عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وكنحبكم وراكم ديما في القلب. وعاش الملك وعاش المغرب وعاش الشعب المغربي والصحراء مغربية. السلام عليكم، كان معكم مول الطاقية اخوكم عادل الداودي. السلام عليكم ورحمة الله. اللي شاف الفيديو partager اخوتي، الله يرضي عليكم. راه هادشي ولا بزاف، هادشي اي مغربي كيبدا يهضر على حقه، كيبدا يدافع على الوطن ديالو، كيولي يا صاحبي كيولي يتهدد ولا كيفاش القضية ديالكم؟ سيد فرنسا، سيد هذاك السيد اللي في السويد، ذاك عزوز راه قلت لكم في الاول يستاهلوا. علاش كيخسروا الهضرة لخواتاتنا ويخسروا الهضرة لشعبنا ويهضروا على الملك ويهضروا على التخربيق هذا كامل؟ ولكن انا ما كنقول حتى شي حاجه، وخوتي ومن عدد مني راه ما كيقول حتى شي حاجه، كيهضروا على الحق والقانون وباغيين حقهم وكيدافعوا وكيناضلوا على المغرب. ما بغيناش منه الفتنة وما بغيناش منه الفساد وما بغيناش الدعاره وهاد الحكره هذه اللي في الكوميساريات وفي البلديات وفي السبيطارات وفي الحكومات وفي المعاملات وفي المحكمات، وزيد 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 وزيد. ايوا كيفاش؟ والعياذ بالله، والعياذ بالله، استغفر الله العظيم. خوتي خواتاتي السلام عليكم، كنسلم عليكم وكنحبكم في القلب، وعاش الشعب المغربي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.